أنس الحلوة مع الفنان سعد حجو. سلام. اللي بتقدم الناس الحلوة النهاردة هي الفنانة الإيطالية الشهيرة مارلينا ناردي، ودي واحدة من أهم رسامي الكاريكاتير اللي موجودين في أوروبا. مارلين وسعد حاليا موجودين في بلجيكا في المركز الأوروبي للكاريكاتير، وهناك سعد قدم المعرض بتاعه بعنوان خارج الصندوق. قبل رجوع سعد حجه للسويد ومنها لبلجيكا كان في زيارة هنا لمصر وجه عندنا في البيت. سمير زعلان مني عشان اللي عملته مع أصحابه، سعد حجه اللي جاي من السويد وعماد جمعة اللي مسافر على الكويت. أنا عملت معاهم إيه؟ سعداء بوجودك يا استاذ سعد في مصر وفي القاهره، ويعني بجد يعني عملت حاله من البهجه والسعاده لينا، ونتمنى تبقى معانا على طول دايما ان شاء ربنا الله يخليك. وانا باذن الله. كثير يعني ممنون يعني انه انا هون بهالبيت الكريم وتعرفت فيك، وهذا الشيء اكيد كثير يعني ان شاء الله بيتكرر وبيضل كل اسبوع مثلا كل 10 ايام. يا ريت والله. يعني عزمناهم عندنا على الغدا، وبعد ما عملت الأكل قرروا إن هم عايزين ملوخية. قلت لهم يلا بقى ما بديهاش، تعالوا أعلمكم بتتعمل إزاي. تخيلوا بقى لما كاتب ورسام كاريكاتير يقطفوا ملوخية، يا ترى هيحكوا في إيه؟ يعني هي المهمة سهلة بس بنفس الوقت صعبة الحقيقة. تعرف اه فن الكاريكاتير مختلف تماما، وفي اه عدة امور واحد لازم يتعرف عليها، التفاصيل، كيف الواحد يقطف الفكرة من اللي بيصير حواليه، كيف ممكن يعني على نار هادي يلاقي الفكرة، بس بنفس الوقت لازم يكون سريع، لأنه الرسم الكاريكاتير لازم الناس تضحك ولازم الناس تتفاعل. وممكن يعني أحيانا أنا بعرف ناس بيتفاجئوا وبيشهقوا إنه شو هالفكرة الحلوة مثلا. يعني هدول القصص كلها أستاذ عماد بتعرف والله انا وهيك. عجبتني التعبيرات بتاع يقطف ويشهق، ده يعني تمام. تعبيرات جميله مرتبطه بحاجات في تراثنا كده اكيد اكيد تماما. استاذ عماد نحن بظرف صعب يعني مثل المختطفين، لانه سمير بتعرف شخص يعني لطيف، وطبعا كل العيله لطيفه، بس ام يوسف مروه اجبرت الكل انه يمد ايده ويساعد، لانه نحن ما فينا قال ناكل بدون ما نكون عم نعمل الملوخيه. والله أنا شخصيا سعيد بهذا الاختطاف، يعني وريت يخطفوني كل يوم وسعيد كمان بقرطفة الملوخية، شعر بحالة من السعادة والبهجة وأنا ونحن بعملها. بنعملها بسوريا بغير طريقه. هي انا اول مره بدي ادوقكم الملوخيه على الطريقه المصريه الاصيله. انا شهقت على الملوخيه، وانا الاستاذ عماد سوينا لكم ملوخيه تاخذ العقل على الطريقه المصريه. راح تعجبكم كتير يعني. يعني يلا أستاذ سعد. يلا ما انا عارف، بس دي كده. شوفوا هلا هون ما قلبتها، هلا بقلبها كلها. ليش؟ عشان ياخذ من بعضه. تمام. وبنفس الوقت بتبرد شوي، فمشان تيجي دغري على نحن بنقول بالشام من الغلوه للكلوه. ونحن هون عند بيت ابو يوسف وام يوسف، يعطيكم العافيه. البيت تقريبا قصر متحف، يعني انا لو محلهم ما بطلع من البيت. اللوحات هون كلهم فنانين ما شاء الله. وانا حاسس حالي هون بدي ضل شهر مثلا ما بطلع من هون مثلا. احنا بنرحب بيك في مصر أستاذ سعد، ويا ترى لما بتيجي مصر بتفتكر مين من الرسامين القدامى؟ الله يرحمه بتذكر المنيل، لانه الله يرحمه بهجت عثمان مره وقت كان تعرفنا على بعض ببيروت، وقت كنت هن استاذ بهجت عثمان الله يرحمه ومحي الدين لباد هن زكوني لاشتغل بجريده السفير. جميل. بعد ما كنت اشتغل بملحق النهار لسنتين بالتسعينات. جميل. فكتب لي العنوان على ورقه كده، قال لي مصر، جمهوريه مصر العربيه، القاهره، المنيل، البنايه رقم 14 مثلا، الطابق الرابع، الكنبه الثالثه على ايدك الشمال. يعني وصف لك تيجي لغايه ما توصل تمام، تيجي تلاقيني قاعد عم لغاية اشتغل. فالله جميل يرحمه والله. بهجت عثمان واللباد وحجازي. وتعرفت كمان على جميل شفيق، كان فنان تشكيلي كمان. وكتار الحقيقه. وبعدين تعرفت على الجيل بعدهم، عمرو سليم وسمير عبد الغني مثلا. وفي اليوم بالملتقى تعرفت على مصطفى سالم، على مخلوف. يعني
شيماء رسمتني رسمة، رسامة جديدة رسمتني رسمة حلوة جدا جميلة. فالحمد لله مصر هي فيها ميزة انه بلاقي هون انه العالم تشتغل مع بعضها، يعني بتذكر بعض، يعني مو كل واحد بيحكي بس عن حاله، وهي ميزة بالبلدان الثانية مع الأسف شوي نادرة يعني. استاذ سعد، شفت مرات سمير يعني عملت فينا ايه؟ ويعني يا ترى لو جينا عندك في السويد مدام شو بتسوي فينا؟ ايه هلا يعني على سلامتها ست مروة هون. يعني نحن صحيح تعذبنا بس تعلمنا شغلة جديدة. يعني أنا صار فيني روح على البيت على السويد وأطبخ ملوخية. سحر برهان هي كمان فنانة تشكيلية ورسامة كاريكاتير. ف بس أكلنا بالبيت صحي جدا. آخر فترة بطلنا ناكل لحمة بالبيت، بناكل سمك وخضار وشغلات مفيدة جدا. مشان هيك أنا بحب سافر على مصر عشان آكل لحمة، آكل فراخ. هلا بالنسبة للرسامين بسوريا شوي مختلفين. نحن نمطنا عن الرسامين المصريين. في عنا تراث قديم بمجلات الساخرة. كان في المضحك المبكي من أشهرهم، طبعا في غيرها جراب الكردي، في مثلا يعني في شغلات بلبنان كانت. بس طبعا المعروفين اكيد تعرفون، في موفقات، استاذ موفقات وعلي فرزات، رسامين كثير شاطرين. في رسامين ورسامات كاريكاتير، سلافة حجازي، سحر برهان. في مثلا في رسامين مثل حسن ادلبي اجى لهون وصار يرسم على مصر، كان تجربته كثير مهمه بمصر بالبورتريه. بتقدر تعبر ازاي هناك عن المجتمع؟ يعني مجتمع مختلف عن المجتمع اللي انت كنت فيه، ازاي تقدر تعبر عنه؟ حقيقه لساتني بحس حالي هنيك مع مرور ولو 20 سنه تقريبا ما بنتمي حقيقه للروح لانه بتعرفي كل شعب في عنده روح مشتركه، شعور جمعي بسموه. هاي اكبر صعوبه عندي بالسويد، لانه انا قال لي صديق لي سويدي، قال لي اللي ما عنده ست جده في بلد صعب يقدر يضحك الناس انه ستك بتحكي لك الحكايه وجدك بيحكي لك القصص القديمه. فانت وقت بدك تشتغلي كاريكاتير او بدك تحكي اي حكايه كل الناس تكون تعرفها. فانا وقت بحكي معكم، وقت بحكي مع سوريا، الشعب السوري او اي شعب بالمنطقه بيفهم علي دغري، حتى بلبنان وقت اشتغلت. فهي اكثر صعوبه حقيقه. انا بكون ماني متاكد انه عم يحكي دمه خفيف او لا. مثلا هون ما هون مثلا رسمت سمير غانم بالملتقى، ببساطه رسمته هيك، حسيت حالي انا بحبه لانه بيحترم فكره الكوميديا واعطاها روحه. كان دمه خفيف، ضل متواضع لاخر مرحله بحياته. فهيك رسمت رسمه بسيطه وكتبت فيها سمير، طبعا مو سمير عبد الغني، سمير غانم الله يرحمه. فحسيت روحه دخلت للرسمه. بس تعبير اللي تابعوه، اتصلوا فيني زملائي سمير ومدير الملتقى، قال لي تعال يا سعد رسمتك كسرت الدنيا بالمعنى الايجابي. انا وقت المصريين قالوا عن الرسمه انه حلوه وقالوا انه دمها خفيف، معناتها حلوه ودمها خفيف، لانتم ما بتكذبوا بهالقصه. يعني اذا ما شعرتوا شيء ما بتحكوا. فهذا بالنسبه إلي صعب يصير بالسويد مثلا. اتجهت مؤخرا للفن التشكيلي، ليك محاولات للفن التشكيلي. صح. النقله حسيت امتى ان انت عايز تعمل ده وعملتها ازاي؟ الحقيقه من قبل كم سنه، قبل الكورونا نشرت لفتره متواصله شي 25 سنه يومي، وكان الحمد لله يعني نجحت انه انشر طول الوقت، والحمد لله الجرايد اشتغلت فيها كانت نتائج فيها جيده. بس حسيت حالي مستهلك، يعني وكأني عم بلشت عيد نفسي، يعني ارسم الرسم جاهز، صرت مثل مكنه. فحقيقة خفت شوي انه يكون انفعالي مو حقيقي وقت عم ارسم، لانه بتعرفي الكاريكاتير لازم فورا مباشر. وبلش الذكاء الاصطناعي، فخفت صير مثل الذكاء الاصطناعي. يعني هلا انت عم تعطي للرسام انه هاي المعلومات ارسمنا على، طبعا في احداث كبيره لازم واحد يتعامل معها ويتفاعل معها، بس احيانا في حدث بعيد ببلد تاني بامريكا اللاتينيه انت بجوز مو مهتمه فيه. فصرت خايف من انه يصير يتشابه الانفعال عندي هون وهون.
فحسيت انه لا بدي اعمل هيك مثل وقفه، وخاصه عندي مشاريع مؤجله امريكا، وهذا الشيء سوالي نوع من التفاعل مع الناس اكثر غير اللي بيقروا جرايد طبعا. وطبعا خفت الجرايد الناس متابعتها، هذا اكيد له سبب له دور. فوقت عم اعمل ورشه عمل عم خلي الناس تاخذ وتعطي بالفكره ويطلعوا هن يعملوا افكارهم، فصار نوع تاني من الشعور انك عم تاخذي وتعطي وهن بيعطوكي افكار وطاقه جديده للشغل تبعك. فهالفتره هيك عم اشتغل. خلال الكم يوم اللي قعدهم سعد في مصر التقى بالعديد من الفنانين والمثقفين اللي موجودين في مصر، وبعد جولات ولقاءات مع ناس كتيرة سعد حجو قال: إيه وصفتها انه بالسويد اللي التقيت فيهم خلال اسبوعين ثلاثه بمصر بشوفهم خلال سنه بالسويد. هلا هذا بيعطي، هلا طبعا بفتره الانسان بيحتاج للتامل، ليرجع لذاته، ليفكر بامور معه بالايقاع تبع المدن الكبيره مثل دمشق بيروت والقاهره. بيحتاج بس مو لسنين طويله. هلا انا حاسس انه يعني انا اكتفيت من الهدوء والتامل والهواء النظيف والشجر حوالينا. حاسس انه بحاجه لعلاقه انسانيه. يعني الناس هون بمصر، رح احكي قصه ما بعرف اذا مناسبه للبرنامج، بس كثير انا طلعت بالمترو فبيقولوا ايوه يا حق، مو دقني بيضه صايره، فايوه حق اقعد يا حق، بقول لهم لا مش لا هقعد اجباري عني، هون الناس طيبين جدا. فانا كنت بدي انزل على كوبري القبه، قلت لهم فين كوبري القبه؟ طويل جاي بخط العكس حلوان يعني ده بالمترو. فقعدوني وفي جنبي هون حقه قاعده وعم تحكي على التليفون، حاطته التليفون مع تحت الاشاره بتاعها ده طبعا وخرب الدنيا. يعني انا ما عملت، عم تقول لها انا ما عملتش حاجه، ده الانطريه اصلا انا مديته لابني، ده هم الحمد لله هو عملها ايه، ده بس جرحها جرحي بسيط، الحمد لله ما عملوش محضر حاجه زي كده. فانا بعد شوي وعم قمت، هي من شغله كتير، قمت على اجت محطه، قالت دي المنشيه لسه محطه تانية. فطلعت منتبهه كمان على على انا نازل فين يعني. وختمتها بشيء اثار فضولي، كنت ضل بالما انزل. قالت لها محمد، لا ده انا غضبانه عليه، ده عمل لي بلوك من 6 سنين. فانا صرت ضل ما انزل من المحطه لا اعرف شو قصه محمد. فده واحد بيحتاجه حقيقه يعني بالهيئه.